اول حاجه انا بعمل للملوخيه اصلا تقليتين، تقليه مع الملوخيه وانا بسويها الاول، وتقليه اللي احنا عارفينها بره على جنب. هحط كده معلقه محترمه من السمنه وانزل عليهم كده بمعلقه توم. دي ايه؟ اول تقليه. التوم هنا انا مش هحمره قوي زي التقليه اللي احنا متعودين عليها، انا بس هخليه مع السمنه كده ياخد لون فاتح وريحته تطلع، وبعدين هنزل عليه بالملوخيه على طول. طبعا بقى الملوخيه اللي احنا خرطناها، ما احنا شاطرين بقى قوي. وبعدين اظبط بقى بالشوربه، عايزاها تقيله عايزاها خفيفه، كل ده في ايديا. هنحط بقى رشه صغيره من الفلفل، شويه ملح بقى، ما تنسوش ان الشوربه اصلا كان فيها ملح فمش هنحط ملح كتير. في الطاسه بقى نحط بقى معلقه محترمه كده من السمنه، ونحط بقى كده ايه حبه توم كتير محترمين. ابتدي احط بقى ايه معلقه كده صغيره كزبره. يلا بينا نعمل الشهله.